اسمي إبراهيم. عمري 8 سنوات. أنا طالب في الصف الثاني، وأنا من مصر. أحب قراءة القصص. هذا صديقي إسماعيل، عمره 8 سنوات أيضا. هو طالب في الصف الثاني أيضا، وهو من اليمن. يحب الكتابة. وهذه صديقتي فاطمة، عمرها 9 سنوات، وهي طالبة في الصف الثالث، وهي من فلسطين. تحب الرسم. يقرأ، القراءة، يكتب، الكتابة، يرسم، الرسم.